طالب حسين عادل علي من سكنة ميسان قلعة الصالح، أدرس بمدرسة ثانوية قلعة الصالح للبنين. حصلت على طبعا من الأوائل على المحافظة، معدلي 11، العفو، 100.14 مع الإضافة، والحمد لله حصلت المعدل اللي أطمح له. واحنا بالريف وما تعرف الخصوص شوية إذا تدخل لبعيد وهاي هم ما تقدر تدخل خصوص لازم مصاريف وهاي المعاناة. طبعا إذا اليوم مثلا باكر عندنا دوام وإذا صادف مطر ما نمشي، لو تمشي إذا عندك امتحان تروح حافظ بالطين، وتعرف انت شفت الشارع ما نمشي طسات. نعم، انا الطالب علي عادل علي من محافظة ميسان قضاء قلعة الصالح، وانا ادرس مدرسة الثانوية قلعة الصالح للبنين. انا كان تحصيل دراسي معدلي 99، حصلت معدل هذا بجهود والدي وجهود كادر تدريسي اللي هم ساعدونا وتعبوا علينا هواي. انا اصلا ما داخل لا خصوصي ولا هاي، يعني فقط معتمد عليهم وعلى الله والانترنت هاي هي. بعد ذلك بس انا معاناتي هواي صارت ويا الدراسة، يعني معاناتي جو حار، يعني لا تبريد مثلا لا شيء لا شيء معين.